صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي وموللي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لسم ورد الخجل، فقال لا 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 فقد غزا مهرولي. والخود مالت ضربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي يا ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجز بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسلل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي، والطبل طب طب طبلي طب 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 طبلي، والسق سق سق سقلي، والرقص قد طاب إلي. والسقب سقسق سقلي شوى شوى وشاهش على ورق سفرجلي، وغرد القمر يصيح ملل في ملل، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجم جملي بالسوق بالقنقلل، والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي. والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظما مبجل، يأمرني بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ناقتي مبغددا للذيل. آن الذي غلال معي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.